باحب أوي الجملة دايمًا اللي بيقولها بلال علام: "زمالك يا دولة ولادك عتاولة." ده حقيقي بجد والله، لإن الواقع بيثبت لك كده. في سنة من السنين الزمالك برضه موقوف له قيد، معهوش فلوس يجيب صفقات، معهوش فلوس يجيب لعيبة، بييجي فيريرا بيطلّع لاعبين الناشئين وبيعلّمهم وبيخلّيهم دلوقتي لعيبة كبار بتلعب في الدوري الممتاز، وفي منهم كمان الدولي زي حسام عبد المجيد. النهارده بيتكرر نفس الموقف ويمكن أصعب على الزمالك، عليه ملايين الملايين من الجنيهات، ما عندوش رفاهية إنه يتعاقد مع مدير فني أجنبي، ما عندوش رفاهية إنه يتعاقد مع لاعبين جداد، موقوف له القيد وصعب جدًا إنه يترفع، بيمد إيده في قطاع الناشئين وبيطلّع لك لعيبة زي الدهب تاخد مكان اللعيبة الأساسيين، ويمكن كمان في منهم اللي بيأدّي أداء أحسن. عندك إصابات ما عندكش مشكلة بتمد إيدك في قطاع الناشئين، عندك غيابات ما عندكش مشكلة بتمد إيدك في قطاع الناشئين، عندك صفقات مضروبة برضه ما فيش مشكلة بتمد إيدك في قطاع الناشئين وبتطلّع لعيبة رجالة. مش بس كده، ما ينفعش إن أنت تختزلهم في اللعيبة بس. معتمد جمال، معتمد جمال مدرب ابن الزمالك، ابن الزمالك بجد، وابن الزمالك دي حُط تحتيها 100 خط، حُط تحتيها 100 خط، علشان الراجل دوّة جاي في ظروف صعبة، بيقدّم كورة كويسة وبلعيبة صغيرة وصفقات محدودة وغيابات لإصابات وغيابات بسبب كروت، ومع ذلك الراجل بيأدي بالزمالك بالشكل ده وبيلعب وبيبقى قدامه بالظبط ماتش التاني وهيتصدر جدول الدوري زي ما انت شايف كده. الزمالك بيصعد للمركز التاني فوق بيراميدز وفوق الأهلي رغم كمية المصاريف المهولة والغيابات المهولة عن نادي الزمالك واللاعبين الكتير اللي بمليارات الجنيهات سواء كان في الأهلي أو في بيراميدز. الزمالك هيفضل هو الزمالك بفضل الله بفضل جمهوره. يلا على الماتش. بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخباركم إيه؟ يا رب تكونوا بخير. الزمالك النهارده بيفوز على كهرباء الإسماعيلية بنتيجة 5-2 أداء ونتيجة، وكانوا كمان هيبقوا 6. بيرجع المجتهد ناصر منسي وبيسجل. أحمد شريف بيثبت إن صفقة كويسة محتاجة كتير، ناقصها كتير، لكن في نفس الوقت الحاجات دي لو أنت كملتها هتبقى صفقة سوبر للزمالك. النهارده عضية دباغ بيثبت إنه مهاجم كبير بيسجل الأول والتاني وكان قريب إنه يسجل التالت والرابع، والزمالك بيفوز أداء ونتيجة رغم الغيابات، رغم بيع اللاعبين زي دونجا وناصر ماهر، رغم لاعبين شباب، رغم معتمد جمال اللي جاي في ظروف يمكن ما تكونش أحسن حاجة، ما تساعدش أي حد على النجاح. لعيبة ما خدتش تقريبا غير 16% من مرتباتها، إذا كان أجانب ولا إذا كان مصريين، ومع ذلك بتقدر إن أنت حاليًا حتى لو بشكل مؤقت، حتى لو البطولة لسه بدري عليها، حتى لو لسه في ماتشات تانية، بتقدر إنك أنت تطلع فوق بيراميدز وتطلع فوق الأهلي اللي قيمتهم التسويقية قد القيمة التسويقية لفرقة الزمالك تقريبًا مرتين 3 إذا كان لبيراميدز والّا للأهلي. مش بس كده، بيراميدز نفسه دعم من الزمالك نفسه ناصر ماهر واحد من أهم اللعيبة في الفرقة دي. ومع ذلك الزمالك بيقدم أداء كويس، بيقدم أداء هجومي، بيسجل جون والتاني والتالت والخامس كمان، وكان سجل كمان ناصر منسي في الآخر الجون السادس واتلغى، أنا معرفش اتلغى ليه، بس كان هيبقى جون عظيم طبعا. لأن لكل مجتهد نصيب يعني ناصر منسي ده من اللعيبة اللي صورت قوي مع الزمالك واللي تعبت قوي عشان تكون موجودة في الزمالك واللي مش عايز يمشي من الزمالك وضعه وضع عواد متهيألي رغم وجود مدير رياضي ليس على قدر المسؤولية والمفروض أصلا ما يكونش مدير رياضي، كان المفروض يكون مدير تعاقدات على حسب كلام ميدو. رغم وجود مجلس إدارة فاشل غرق الزمالك رغم إنه كان غرقان غرقه أكتر في قضايا وفي مشاكل وفي ديون الله أعلم هيطلع منها إزاي، ورغم سحب أرض أكتوبر اللي كانت هتفرق كتير قوي مع الزمالك ماديا ومعنويا وكانت هتسد احتياجات الفرقة دي لفترة طويلة قدام. ومش بس كده، كانت هتخلي اصلا شكل التدعيمات اللي انت بتجيبها اعلى من كده بكتير، ومع ذلك تتفوق على فرقه زي النادي الاهلي فرقه المليار زي ما بيقولوا، واحد زي زيزو وواحد زي تريزيجيه الاثنين بس عقدهم حوالي مليار. وده مش كلامي، ده كلام قفشه نفسه لما طلع في حوار مع ابراهيم فايق واتكلم على موضوع عقود لعيبه الاهلي الجديده وقد ايه هي مؤثره على الفرقه هناك. نرجع للزمالك مش عايزين نبعد كتير. الزمالك بدأ بتشكيل فيه محمد صبحي في حراسة المرمى، على اليمين محمد إبراهيم، قدامه اتنين مساكين الونش وحسام عبد المجيد، على الشمال الخضري، في نص الملعب لعب بفرنسي، لعب بآدم كايد، لعب بعدي الدباغ وأحمد شريف وناصر منسي، تقريبا تشكيل مش مختلف كتير
عن التشكيله اللي لعب بيها الماتش اللي فات. اداء ونتيجه رغم ان الزمالك استقبل هدفين، لكن لازم يكون في مع دول بالذات شويه تأني في التقييم، لان اللعيبه دي لسه صغيره، عندها حاجات لسه ما تأسستش فيها بشكل كويس، بتلعب بروح، بتلعب بدي ان ايه الزمالك زي ما قال ميدو قبل كده، ان اللعيبه دي عندها دي ان ايه الزمالك. اللعيبه دي اتربت في الزمالك على كوره الزمالك وعلى الشكل الهجومي وعلى البطولات من الناشئين لغايه الفريق الاول. لعيب زي خضري لعيب عالي جدا، باك شمال، الزمالك كسبه في المكان ده. الزمالك راح جاب بارون اوتشينج، المفروض ان هو هيلعب باك يمين احتياطي لعمر جابر، ومع ذلك الباك اليمين اللي طالع من الناشئين محمد ابراهيم بيكون احسن منه. الزمالك بيمشي دونجا بيلعب فرنسي وما شاء الله عليه، كورته حلوه وكورته سهله وكورته جميله، ومع الوقت ومع الخبرات هيبقى لعيب مهم جدا وقوي جدا. بيلعب بادم كايد اللي بياخد فرصه حقيقيه بعد ما ناصر ماهر مشي، وبيلعب في المكان دوت وبيعمل اداء كويس. النهارده عبد الله السعيد بيرجع وبينزل الشوط الثاني وبيعمل برده اداء. عبد الله السعيد نزل خلخل الملعب، سهل الدنيا خالص على فرقه الزمالك. النهارده احمد شريف بيلعب وبيسجل هدفين وكان يقدر يزود اكتر من كده. فرص كتير قوي ضاعت النهارده. حتى الماتش بصراحه للامانه يعني، حتى من كهرباء الاسماعيليه كان الماتش حلو ومفتوح. رغم ان كهرباء الاسماعيليه مشيت منها لعيبه زي اوناجم مثلا، المفروض ان هو كان من اللعيبه الخبره واللعيبه الكبيره اللي كانت تفرق مع فرقه كهرباء الاسماعيليه، مشي ورجع الدوري المغربي تاني. لكن فرقه ادت بشكل كويس وضيعت فرص على فكره وضيعت اجوان. الماتش خلص 5 لكن رضا شحاته عامل شغل حلو مع الفرقه دي، وكانت بتهاجم الزمالك وضيعت فرص هم والجون، وكانوا قدامهم فرصه ان هم يسجلوا الثاني والثالث في بدايه الماتش ويصعبوا الماتش على الزمالك، مستغلين قله خبره فرقه الزمالك ووجود تقريبا 4 او 5 عناصر شباب في الفرقه ديت. الزمالك مكاسبه من الماتش ده كتير جدا، مكاسب معنويه ومكاسب على مستوى ترتيب جدول الدوري، ومكاسب على مستوى اللعيبه اللي انت كسبتها من ورا المباراه ديت. هقول لعيبه كويسه وبرافو والكلام ده كله، لكن اللي يهيئ اللعيب نفسيا واللي يوصله لفكره ان هو قادر انه يلعب دوري ممتاز مع فريق اول زي الزمالك، والمفروض ان هو اصلا بينافس على البطولات بشكل مستمر ايا كان ظروفه. جمهور الزمالك مش هيقتنع بالفكره ديت، ولا هيقتنع ان سكواد بيراميدز مثلا اعلى منه بمرتين ثلاثه، ولا هيقتنع ان سكواد الاهلي اعلى منه باربع خمس مرات. حتى لو كقيمه تسويقيه ما بقتنعش بالكلام ده كله. انا مقتنع ان طول ما حد لابس شعار الزمالك ولابس تيشيرت الزمالك يبقى بالتالي هو لازم ينزل يكسب، خصوصا لو وراه جمهور زي جمهور الزمالك. دايما بفتكر جمله بلال علام، وخصوصا لما بلاقي لاعب من الناشئين طالع من نادي الزمالك. لاعب النهارده زي خضري، لاعب زي فرنسي، لاعب زي عمر امين عبد العزيز، عمر امير عبد العزيز، لعيب مميز جدا. ابن امير عبد العزيز اخو امين عبد العزيز، لعيب مميز جدا ولعيب كويس جدا، ونزل وعدى في واحده وعدل على يمينه وشاط الكوره جت في العارضه وطلعت بره. بصراحه كانوا يستاهلوا اكتر من كده. مبروك للزمالك، فوز كبير عريض اداء ونتيجه. في مشاكل طبيعي جدا، مفيش فرقه في العالم كامله، ريال مدريد وبرشلونه مش كاملين بنسبه 100%، مفيش اخطاء، لا في اخطاء وبيخسروا وعادي جدا. اللي انا شايفه كلمه اخيره، يمكن الكلام ده ممكن الناس تقول لك ده بيطبل الاداره، لا انا ما بطبلش الاداره، بس الناس ممكن تكون شايفه انك انت لما تمشي دونجا وتمشي ناصر ماهر انت كده بتوفر مصاريف عقود اللعيبه ديت، وليهم مستحقات اتنازلوا عنها ودخلوا لك كمان فلوس. ده وقت انك انت تقلل شويه من اللعيبه اللي بتاخد عقود عاليه، لانك انت مش حمل انك انت تتحمل ده. والمفروض ان الفلوس اللي دخلت من ورا دونجا ومن ورا ناصر ماهر المفروض انها تعيشك الموسم ده بشكل كويس لغايه ما المشكله تتحل اخر الموسم. مبروك للزمالك. لو حد تقييم عشوائي لكل الفرقه اللي موجوده 10 على 10. لو حد تقييمات لافضل لاعب في المباراه، فحدي لناصر منسي لانه كان مجتهد جدا، وحدي لعدي الدباغ لانه كان مجتهد جدا ومسجل، وحدي برضه لاحمد شريف لانه كان متحرك. الثلاثه دول ممكن ياخدوا 8 من 10. اتمنى رجوع محمد عواد، اتمنى رجوع النهارده احمد حمدي، لعب برضه بشكل اساسي في نص الملعب وكان اضافه، مع الوقت ومع الفورمه هيرجع افضل من الاول. كابتن ماجد طبعا الكونفدرالي. كل التوفيق لنادي الزمالك. مبروك مبروك لنادي الزمالك، مبروك لجمهوره، مبروك للعيبه الشباب الرجاله، مبروك لمعتمد الجماهير.